اهو يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين بقى ايه ده الشكل النهائي بتاعنا اهوت. الكفته بتاعتنا شوفوا ما شاء الله ما شاء الله على الطعم والريحه والجمال. والفراخ بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. وقلنا ايه ما نزوق بقرنان الشطه دول. يا رب يكون كده يوم خفيف ولطيف وظريف على قلوبكم يا حبايب قلبي. وكل سنه وانتم طيبين. وده قلنا ايه نعمل حاجه كده نفرح بقى العيال في اول يوم في السنه الجديده باذن الله. واستنونا برضو في فيديو جديد. حبايب قلبي كده ما تحرمش منكم. اللي يحط له لايك والاشتراك يا احلى اخوات في الدنيا ربنا يسعدكم. وبحبكم في الله. ومع الف سلامه واشوف وشكم على خير في فيديو جديد. بقى يا حبايب قلبي هنبدا ايه نخش على الطريقه بتاعتنا. والمكونات كلها قدامنا اهي. الفرخه بتاعتنا يا حبايب قلبي غسلاها ونقعها بليمون وبطماطمايه ومظبطاها ومروقاها احلى ترويقه ماشي. ونوع المكرونه دوت انا بحبه جدا جدا. بشتغل بيه وبحبه يعني بيبقى حلو في الاكل ماشي يا حبايب قلبي. ودي الصلصه بتاعت المكرونه. وديت اللحمه المفرومه بتاعتنا اهي يا حبايب قلبي. انا مجهزه لكم كل حاجه قدامكم على البوتاجاز اهو عشان نشتغل مع بعض. اول حاجه كده بسم الله الرحمن الرحيم هننزل البصليه بتاعتنا اهي. خرطها ناعم جدا زي ما انتم شايفين كده اهو. احنا امبارح بقى ايه مرضناش نعمل احتفالها براس السنه امبارح. قلنا نحتفل بقى النهارده كده باذن الله. ودي معلقه يا حبايب قلبي اهيت معلقه واحده اهي بيكنج باودر واحده بس اهي عشان تمسك معاك الكفته وتروق لك الكفته وتظبطها لك كده. انا اللهم صل على النبي بقى حاطه هنا البصلايه بالميه بتاعتها زي ما انتم شايفين كده ما عصرتهاش ولا عملت فيها اي حاجه. طالما في ميه بالبصل بتاعه يبقى لازما فيه معلقه نشا اهو يا حبايب قلبي. معلقه واحده هات يوسف شويه هنا كده. معلقه واحده نشا اهو. استنى انا اقرب لك هنا كده عشان تشوف. معلقه واحده نشا اهو يا حبايب قلبي. يبقى كده ماشيين مع بعض ايه واحده واحده. ودي بقى ايه الملح بتاعنا حسب الرغبه. احنا نحط برده حبه قيمه يعني ايه حبه كده نحدقها كده زي ما انتم عارفين ماشي اهو. ودي الكمون بتاعنا برده اهوت نص معلقه كمون خلاص. وهنا بقى ايه المفاجاه بقى الكبيره كلها خلطه الكفت اهو. خلطه الكفته دي خلطه جميله بنجيبها من العطار فرط كده حلوه قوي. نحط يعني ايه معلقتين كده قيمه معلقتين كده ماشي. وفي لحمه يبقى في فلفل ايه فلفل اسمر اهو يا حبايب قلبي. الفلفل الاسمر برده بتاعنا اهو. كل حاجه كده ايه مع بعض شايفين. نمسك بقى يا حبايب قلبي كل حاجه ديت كده. استنوا ثانيه واحده اهو. نخش بقى المعلقه بتاعتنا كده ننزل الحاجات اللي فيها دي كده. ونمسك بقى الخلطه بتاعتنا دي ندخلها في بعض ونديها ايه تشميعه 100 100 كده. وبعدين بقى يا حبايب قلبي نقوم داخلين على ايه على اللهم صل على النبي الفراخ بتاعتنا. نولع عليها ونحط الصلصه بتاعت المكرونه تتعمل علشان ايه نمشي مع بعض واحده واحده كده. اما تكون ايه الكفته بتاعتنا بقت حلوه كده وشربت من المكونات بتاعتها وبقت جميله و100 100 اه. انا ما رضيتش اعمل بايدي بالمعلقه قلت اعمل بايدي عشان ايه احنا كلنا عارفين بعض والحمد لله كده يا حبايب قلبي. ربنا يديمكم نعمه في حياتي. بس لازم حته اللحمه ايه تمسكيها تخليها طلعي عينها كده اهو زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. شوفوا في ايدي كانت عامله ازاي اهو. شوفوا كانت اول ما نزلنا على المكونات كانت مخرزه. دلوقتي شوفوا قعدت زي العجين اه. عشان صباع الكفته بتاعك يبقى ايه مطعم كده ويبقى طعمه جميل وزي العسل وزي السكر يا حبايب قلبي. خلاص كده اتشمعت وبقت 100 100. نقوم حاطينها بقى كده اهو. نسيبها بقى ايه كده ونخش على ايه على الحاجات اللي بعدها المكونات اللي بعدها. هولع الصلصه واولع الفراخ واوريكم برده اهو. بقى يا حبايب قلبي الحله بتاعتنا اللي هنعمل فيها المكرونه اهو. ننزل بالزيت بتاعنا كده زي ما انتم شايفين. ده كلكم عارفين الطريقه بتاعتي في المكرونه المفلفله اهو. مكرونه ام صلصه ماشي يا حبايب قلبي. الزيت بتاعنا اهوت نزلناه في الحله يا دوبك بس يدفى كده اهو. تقومي نازله عليه بايه بقى بالطماطم بتاعتك اهو. زي ما انتم شايفين كده ايه يا حبايب قلبي. الكمون بتاعك الملح بتاعك اهو. الفلفل الاسود يا قلبي اهو. خلاص كده الصلصه بتاعتك بقت جاهزه ومية مية. تقوم بقى مغطيه الحله بتاعتك عليها تسيبها بقى لما تتسبك وتبقى 100 100. عندك شويه شوربه وعايزه تزوديها يعني تحطي تظبطي قد المكرونه ماشي. ما عندكيش حطي شويه ميه عادي. دي بيمشي ودي بيمشي. يبقى احنا كده جهزنا الكفته مع بعض ماشي يا حبايب قلبي. الكفته بتاعتنا جهزت اهيت
اهي هات عليها كده زيت. يبقى كده الكفته وكده المكرونه والفراخ بتاعتنا يا حبايب قلبي. هنولع عليها برده مع بعض ماشي، عشان نبقى ماشيين كده ايه مع بعض خطوه خطوه. حبايب قلبي الفراخ بتاعتنا بقى غسلناها وظبطناها اهو. نقطع عليها بقى الطماطم بتاعتنا اهيت ماشي. يبقى كده الكفته عملناها. برجع افكركم تاني والله صل على النبي، التسبيكه بتاعت الطماطم مولعنا عليها تتسبك. ودي البصل بتاعنا يا حبايب قلبي اهو. ودي الفلفل ماشي. ودي الجزريه كده ايه نحطها برده عشان تخلي الفراخ كده نضيفه وزي الفل ومعسله ومروقه كده. ودي الليمونه بتاعتنا كالعاده، في فراخ يبقى في ليمونه في التشويح اهو. احنا لنا بركه اللي هي نظبطها ونروقها كده اهو ماشي يا حبايب قلبي. ننزل بالفلفل الاسود، اسود الوجهين اهو يا حبايب قلبي، عشان الشوربه بتاعتنا ما تبقاش ايه سمره وغامقه او كده، ما تبقاش حلوه. خلاص يا ولاد، متفقين يا ولاد. ودي برده فراخ كده بتاع بهارات بجيبها للفراخ حلوه قوي برده اهو ماشي يا حبايب قلبي. زي ما انتم شايفين كده نحط الملح بتاعنا اهو ماشي. ونحط الورق الايه اللوي. كل حاجه كده لازم تاخد حقها علشان تبقى نظيفه وريحتها زي الفل وزي العسل اهو. نحط شويه ورق كده عشان الشوربه بتاعتنا تبقى ريحتها رايقه كده ومروقه نفسها ماشي. ونقوم ايه بقى مقلبين كل حاجه كده علشان تتشرب من بعضها اهو. نجيب اللي تحت فوق واللي فوق اللي تحت اهو يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين كده. ايه ونغطي عليها برده. تعالوا كده بص يا يوسف، بص على التسبيكه بتاعت المكرونه اهو. شوفوا زي ما انتم شايفين كده بتقول يا عيني يا ليدي اهو. سبكت كده وبقت 100 100. اما اجي اسقط برده المكرونه هسيبها يعني تاخد تكه كده وهعرفكم تاني اهو يا حبايب قلبي. التسبيكه بتاعتنا اتسبكت وبقت جميله وزي الفل اهي زي ما انتم شايفين كده اهو ماشي يا حبايب قلبي. انا بحب اسبكها لما تنطر الزياده بتاعتها على الوش كده زي ما انتم شايفين، عشان تبقى المكرونه بتاعتك مفلفله وزي السكر وزي العسل. خلاص يا حبايب قلبي. والسلام عليكم برده قبل ما انزلها الفراخ بتاعتنا اهي برده شايفين تتشوح وجميله وزي العسل وريحتها تحفه والله العظيم يا ولاد، ريحتها تحفه كده. خلاص بقى ننزل بالمكرونه بتاعتنا اهو يا حبايب قلبي. زي ما انتم شايفين التسبيكه بتاعتنا اتسبكت وبقت ايه بتقول يا عيني يا ليل زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. المكرونه بتاعتنا بقى اهيت. انا بحب نوع المكرونه دوت يا وليه. نوع المكرونه ده نوع جميل جدا بحب اشتغل بيه ستارت ده ولا اسمه ماشي يا حبايبي. والمكرونه بتاعتنا اهيت اهي. نقوم منزلينها بقى كده في التسبيكه واقلبها براحتك بقى كده. هي كده دلوقتي انت كده باينه قدامك كده، انت شايفاها بقى عاوزه ميه ولا مش عاوزه ميه. هي كده عاوزه شويه شرب او عاوزه شويه ميه ماشي يا حبيبتي. انتوا ما تخافيش منها خالص يعني قيمه كوبايه ميه حطها لها بس ما تكتريش لها بقى الميه بتاعتها علشان ما تبقاش ايه معجنه معاكي ووحشه. هي بتشرب بقى القعد بتاعها كده وبتبقى جميله وزي الفل اهم حاجه يعني كده تبقى الحبايه متغطيه بس كده تشرب بس كده علشان ايه هي كده تعتبر بتتسلق في التسبيكه بتاعتها. شوفوا انتوا شايفينها كده هي الطماطم بتاعتها خفيفه والحاجه بتاعتها خفيفه. هتشوفوها الاخر زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي يا حبايب قلبي. شوفوا بقى اللي كان يقول مثلا هتبقى بيضه ولا كده لما شربت بقى الطماطم بتاعتها عادت جميله. شوفوا والصوص اللي نزل منها كل دي كده هي بتشربه وبتتسوى بقى وبتبقى مفلفله وزي السكر وزي العسل شوفوا تجيبي من تحت زي فوق كله زي بعض يا حبايب قلبي بس هي برده الاضاءه اللي لسه مش ظابطه برده، عشان انتوا عارفين اللي عند المطبخ الاضاءه فيه مش حلوه يا حبايب قلبي. زي ما انتوا شايفين كده اغطي عليها عشان البخار بتاعها دي اللي بسويها ماشي اهو يا حبايب قلبي. بقى الكفته بتاعتنا هنصبعها مع بعض. هنحط بس شويه زيت كده في الطبسيه ديت او الطبق دي ماشي. ونحط حبه زيت في الصينيه بتاعتنا ديت. استنوا يا حبايبي حبه زيت كده في الصينيه ماشي يا اختي. اقعدي وبالفرشه بتاعتك كده والبتاع بتاعتنا مش لازم عليها الوضع ولا الاحوال.
خلاويص يا ولاد، خلاويص يا حاج. اهو الزيت بقى، تقومي بقى عكه صباعك كده زيت او بله صباعك زيت، محدش قد العكه بتاعتك دي يا ام يوسف. ماشي. وعلى المعلقه اهو، نسينا المعلقه، على ظهر المعلقه بقى كده. بسم الله الرحمن الرحيم. واهو زي ما انتوا شايفين كده كده اهو. وظبطي بقى الكفته بتاعتك وروقاها كده، وتحطي فين، تسحبي بالراحه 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 اهو يا حبايب قلبي. شوفوا بقى، شايفين يا ولاد مفتوح من جوه ازاي اهو. وتحطي بقى في الصينيه بتاعتك، وعكه بسيطه تاني زيت كده، عكه اهو، عكه يا ابن العكه اهو. ماشي. وعلى المعلقه بتاعتك برضو وانت ماشيه كده. المعلقه بقى عندك سيق بتاعت سيخ دوت ماشي، ما عندكيش زي حالاتي بالمعلقه بالشوكه بتمشي، كل حاجه بتمشي والله يا ولاد اه. وبنفرح الاولاد وام الاولاد بتفرح واب الاولاد بفرحوا وكله يعني. بقول لك جالك ضيف وما جاش يعني ايه، احنا عاملين اكل والضيف ما جاش، قال لك ليله سعيده عليك يا ضيف، قال له عليك وعلى عيالك، كنت هتذلني؟ ما انت كده كده هتاكل. يعني احنا بنقول للضيف ليله سعيده عليك يا ضيف، قال له عليك وعلى عيالك، ما انت هتاكل زيك زي، هو انا اللي اكل لوحدي؟ فاهمين يا ولاد المثل ده؟ اللي عارف المثل دوت او سمعه قبل كده يكتب لي بقى في الكومنتات. ليله سعيده عليك يا ضيف، قال لك عليك وعلى عيالك. هو الضيف هياكل اكتر من طاقته؟ لا طبعا مش هياكل اكتر من طاقته، ولا ياخد حاجه في جيوبه وهو ماشي اهو. شفتوا كده اما بسحب بقى المعلقه بتصبح ايه، مفتوحه من جوه كده اهو، وتبقى مظبطه وملبطه. ماشي يا حبايب قلبي. انت هتصلي العصر قبل ما يأذن يا محمد ولا ايه؟ اهو زي ما انتوا شايفين كده برضو بنفس الوضع اهو. لازم نعمل كل حاجه بايدنا في بيتنا عشان الغلا اللي احنا فيه ده، وما نحرمش العيال. العيال مش ذنبها حاجه اهو يا حبايب قلبي. شوفوا، واقسم بالله 100 ولا فراخ الجمعيه اهو. خلاص يا ولاد اهو زي ما انتوا شايفين كده. هخلص بقى الكميه وارجع لكم تاني ايه يا وزوزه انتوا وهي اهو يا حبايب قلب. الفراخ بتاعتنا استوت اهي زي ما انتوا شايفين، وطلعتها بقى حطيتها في الصينيه ديت، وانزل عليها الخلطه بتاعتنا دي. الخلطه ديت بقى عباره عن طماطم وبصل وفلفل ماشي، وثلاث فصوص توم بس زي ما انتوا شايفين كده. واحطها عليها بقى كده وادخلها ايه الفرن تتحمر وتبقى جميله وزي العسل وزي السكر كده يا حبايب قلبي. واحط عليها بس ايه كده حاجه بسيطه زيت زيتون او حبه زيت زيتون كده عشان تبقى اديها طعم وتديها ايه حلاوه كده وتبقى 100 ماشي. والكفته بتاعتنا اهيت، هات الكفته كده يا يوسف. الكفته بتاعتنا يا حبايب قلب خلصت اهيت، والاكل بتاعنا كله خلصان وجاهز. هحمرهم وساعه ما نخلص هوريهم لكم برده اهو يا حبايب قلب. زي ما انتم شايفين بقى ايه ده الشكل النهائي بتاعنا اهوت. الكفته بتاعتنا شوفوا ما شاء الله ما شاء الله على الطعم والريحه والجمال. والفراخ بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. وقلنا ايه ما نزوق بقرنان الشطه دول. يا رب يكون كده يوم خفيف ولطيف وظريف على قلوبكم يا حبايب قلبي، وكل سنه وانتم طيبين. وده قلنا ايه نعمل حاجه كده نفرح بقى العيال في اول يوم في السنه الجديده باذن الله. واستنونا برده في فيديو جديد. حبايب قلبي كده ما تحرمش منكم. اللي يحط له لايك والاشتراك يا احلى اخوات في الدنيا، ربنا يسعدكم وبحبكم في الله. ومع الف سلامه واشوفوا وشكم على خير في فيديو جديد.